اوسيمان خلاص. هنا رامي واش يقول لك؟ يقول لك لازم نغطي تاني شوية ظهر عيسى، puisque عيسى راهو déséquilibré. رامي fraction seconde اللي خمم شوية في هذيك la zone vide، اوسيمان كان déjà فتح. ماشي تشوف هنا راهو معاه، tout est bien. شوف ماشي طاك ما يلقاش. شوف هنا لحد الساعة راه معاها، لحد طاك ما لقاش. شوف هو فهمت. كيفاش décrocha هنا وراح ليك، شوف. هذا هو le haut niveau خويا. دوك هنا عيسى واش صرالو؟ عيسى بقى يخمم في هذا لقمان. هنا. ورامي شوف كي تخمم، كي joueur défenseur كي يخمم في deux zones يروح فيها، ما تقدرش تجيري deux zones. دوك هنا رامي راهو يخمم في ظهر عيسى وراه يخمم في اوسيمان. Alors هنا زروقي كان il fallait يكون في الوسط وين راه يدك ويعطي la libération لعيسى، ورامي هنا يكون في ال marquage. اسمح لي هنا دقيقه، انا واش جاما نسقسيك على سؤال اخرى. هنا ال gardien يسال فيها في ال but؟ انا تبان لي بلي ما يسالش. شوية عشتها، شوية يسال. يسال. يسال شوية. واش كان fallait يدير؟ واش كان fallait يدير؟ كان fallait يحكمها. واش كان واحد فيه fallait يدير؟ واش يدير؟ ما كانش ما يحكمها. انا لقيت la vitesse الانتيك. اصبر شو، اصبر، نعاودوها جمال، اصبر شو. ومن بعد ال deuxième but c'est مازا. ما تقدرش تحصلونا في ماندي مازا، puisque نتوما الشعب كي يخير شوشو ما يحبش يحصل فيه، فهمت؟ صح. شوف. صح. شوف رامي هنا رامي راهو معاه. شت باللي دار un pas la zone تاع ظهر عيسى، عاود رجع. اصبر شو، دوك هكذا ب la vitesse. عاود رجع. نقدروا ناناليزيو انتيك. هنا رامي كان attiré beaucoup plus بال centre. شوف، حبس حبس. إيه. او يقرا فاس او هنا على بالو. حبس، حبس. على بالو راح يسونطري. هنا حاب يبروتيجي la zone هذه الفارغة اللي راهم مخليها هو وعيسى، بين عيسى وبين ال gardien، لا لا، بين عيسى وبين ال gardien. راك تحكي هنا زعما على zone. Voilà، شوف كي يصرى ال centre، اصبر ما دير والو. تشفاو l'action تاع باكومبو مع رامي، خرجها رامي ب tête plonge. راني مع الكونغو. دوك نديروها. التما protégea هذيك la zone، puisque كان في صدرو ال joueur ما يديهاش. هنا رامي شوف كي يصرى ال centre، le pas اللي يديرو la zone. شوف دير مشي بلا. اوسيمان واش دارتها؟ شوف اوسيمان وين. Non، هنا راهو معاه، كان قادر يكون معاه لو كانت هاد la zone محميه. شت ال pas اللي دارو رامي؟ عاود عاود. راح avança les points، حاب تقول لي avança les points. Avança لهذيك النقطة الفارغه. شوف شت، ها شتو، هاي والله شتو جا وعاود راح، ومن بعدها شاف باللي c'est trop tard، خلاص فاتو ال centre. بصح نقدروا نقولوا بلي هنا الذكاء الكبير تاع مهاجم كيما اوسيمان هو اللي صنع. مريض انت، باين اوسيمان هذا مريض، دار له appel. هنا يسموها l'appel contre appel.